الله يجازيك بالخير، انا عروسه وبغيت نعرف اش نشري في المكياج، حيت ما عمري درت المكياج في حياتي، ودابا بغيت نشري ما عرفتش اش ناخذ ومنين. الميزانية على قد الحال، وشي نصيحه، شكرا لك. بعدا نقول لك الله يكمل كلشي مبارك مسعود ان شاء الله، كاع داكشي اللي تتمنايه، ويدخل عليك نتا هذا العام هذا بالصحة والسلامه. المهم النصيحة ديالي، اول حاجه، وماشي غير ديك العروس، كاع العرايس اللي عندنا في المغرب، نقدر نقول لك نهار عرسك عندك تمشي تشري الماكياج وديريه راسك. حيت علاش؟ داك النهار انت princesse. علاش حنا العرايس تتحني يديها ورجليها وهذا والتاج وداك الشيء royal باش تصافي راه داخله في واحد الحياة كامله. هذيك اول impression، اول énergie باش تبقى حياتك كامله، شحال ما كانت كبيرة وشحال ما كانت. علاش العرايس تنكبروا بهم ب les cadeaux وكذا، وما خصها تحطش يديها وتكونوا الضفيرات زويونين والشعر مقاد، وخاصها هي تخدم. alors ما خاصش les énergies ديالك ديال ديري شي حاجة نهار عرسك. شحال من حد من عروسه تنشوفها تطير، هي باغا تقاد كلشي، ما كرهتش تمشي تضربها لهم تجفيفه تما، interdit. ما كرهتش تمسح، ما كرهتش تقاد، ما نسى، interdit. العروسة تتفشش داك النهار، la famille هي اللي تتكلف بكل شيء، ولا الناس اللي تت investir. ما كانش ال budget، ما قلتي لي ما كاينش ال budget، راه كاينين عندنا حنا المدرسة تخرج من عندنا شحال من واحد، راه الناس يلاه تخرجوا دايرين des prix زويونين، يعني ما في ال budget ويتقاموا عليك رخص. ملي مشيتي شريتي المكياج، مشيتي شريتي les produits qualité prix، راه يتقام عليك غلا ملي جبتي make-up artist عنده matériel وعنده هذا. دخلي الانستغرام، ضربي اطلالة وشوفي، قولي انا mariée. وحنا الحمد لله راه تنخدموا على les énergies ديال الناس اللي تيقراو عندنا، اللي تيحطوا راسهم بلاصه. والاكثريه الناس اللي قراو عندنا الصراحة كاملين عندهم l'empathie، تيحطوا راسهم بلاصة la personne، تيشوفوا لهذا. يعني غير قولي لها ها voilà ال budget اللي عندي، وراه غيتعاملوا معاك، يصوبوا معاك ثمن زوين وكل شيء. mais ما عمر العروسة نصحها تصاوب المكياج نهار عرسها بيديها، راه c'est pas bien. تجيب شي حد يخدمها، يصاوب لها المكياج، فشها داك النهار نهارها. الغد ليه النصيحة اللي غنصحك دابا، النصيحة اللي غنعطيك، تجي قلتي بغيتي المكياج، OK، ولكن ماشي نهار عرسك. النصيحة نهار عرسك ما تحطيش يدك في وجهك. الغد ليه تحطي يدك في وجهك. ولا غنقول لك دابا المكياج اللي غديري، غتمشي غادي تاخدي fond de teint la couleur ديالك بالضبط ولا فاتحة عليك بواحد النميره، باش فين غديرها؟ ما ديريش وجهك كامل تزقي خالعه العريس، تزقي مقبصه، لا، تدير واحد شي شوية تحت عينك، شي شوية هنا، شي شوية في جهة هنا، تكون الظلال هنا، هنا شويه، هنا شوية هنا، وصافي bonne mine، بحال ما دايرة والو. هذاك شي شوية شوية د الماسكارا خفيفه، ما عندك تمشي ديك الماسكارا ثقيله، خفيفه. عكار اللي يكون في la couleur ديال فمك، وغادي ال pêche تكون شي شوية orangé، شي شوية rosé، تديريه فمك، تديري القيطه هنا تتخدم.